هنا راح نجي ناخذ شباب المثال مالتنا راح تشوفوه هنا بهذا انه عندنا ناخذ نسخ حتى نقدر سوري شباب شو إذا نقدر ناخذ الوورد عندنا هنا شباب انه نكبر من المثال شباب نقدر 2 point charge نجي 2 point charge هنا of equal mass and charges are suspended at a common point by 2 threads. يعني نجي نرسم هنا المثال مالتنا نجي نرسم المثال common point هذا ال common point نجي هنا common point و 2 charge 1 و charge 2 Q1 Q2 suspended at common point by 2 threads thread 1 thread 2 المسافة بين واحد وواحد هذه L وهذه L المسافة هذه هنا الكومن بوينت هنا بعد شنو اللي لازم نعرف انه ال L وال L المسافة بيناتهم هنا هذه R بين الشحنتين R هنا هذه angle هي الألفا هذه ألفا من القانون مالتنا شباب انه هنا من المعطيات بالسؤال نعرف انه هنا شنو عندنا are suspended by 2 points threads of negligible mass and length L show that the equilibrium the inclination angle phi of each thread to the vertical is given by يعني الشحنة راح تعطى بهذا القانون وإذا كانت الفاي is very small show that الفاي تعطى بالقانون الثاني. شلون نسوي إثبات هذني القانون أو هذا two proofs؟ الأول هنا حتى نجي من القانون أو من المثال مالتنا هنا كل واحدة من هذه الشحنات راح يكون عندنا شنو بيها شباب راح تكون ومن الكتاب أيضا راح نعرف هنا أنه consider the system of charge as shown in the figure where F is the electric or Coulomb's force T is the tension in each thread. التنشن اللي راح يصير نتيجة هذه الشحنتين اللي يختلك الماس التنشن راح يكون بهذا القانون بهاي الصيغة بهذا الاتجاه هذا التي وهذا التي راح يكون بهذا الاتجاه وهذا الاتجاه. القوة اللي راح يسلطها هذه الشحنة الأولى على الشحنة الثانية هي نفس القوة بس عكس الاتجاه نفس القوة بس عكس الاتجاه وهذه راح تكون هنا قانون أو قوة جذب للشحنة الجذب الأرضي. شنو علاقتهم بالتي شباب؟ بالتي هي نفسها هذه راح تكون هي الزاوية حسب تطابق المثلثات راح تكون هي نفسها الزاوية فهذا راح يكون عندنا الجذب الأرضي اللي هو الام جي وهذا راح يكون الاف اي اللي هو قانون ناتج من قانون كولوم تنافر شحنتين أو تجاذب شحنتين بما أنه the same charges راح يكون هنا تنافر. إذا الاف اي شنو علاقته مع التنشن يساوي التي مضروب بمن هو مقابل إلى الزاوية راح يصير ساين ألفا اللي هو هذا مقابل إلى الزاوية بينما الام جي قوة الجذب الأرضي أو قوة الجذب الأرضي هي مجاور للزاوية فراح تكون الام جي يساوي تي كوسين ألفا. فإذا قسمنا الاثنين على بعضهم شباب إنه هنا راح يصير عندنا لما نيجي نقسمهم راح يصير خلينا نيجي ناخذ الجزء الأول بالبداية تي على تي تروح يبقى ساين فاي على كوسين فاي يساوي اف اي
القوة على الام جي. الاف اي هي تساوي لنا حسب القانون مالتنا تساوي لنا هي الكيو شحنتين قوتين، هذه هنا يساوي لنا كيو تربيع، بما انه كيو 1 كيو 2 بما انهم متساويات فراح يصير كيو تربيع على 4 باي اي نوت، وهذه المسافة الار هي راح تصير ار تربيع، وهي ايضا بالاصل مقسمة على ام جي فراح تقسم ايضا على ام جي. هنا نجي نضرب شنو؟ طرفين في وسطين، نجي نضرب طرفين في وسطين، بس قبل ما نضرب الطرفين في وسطين شباب نجي نعوض بمكان الار. الار هي هذه، اذا نريد نجي نقول هذه المسافة، اذا اريد احسب هذه المسافة هي نصف المسافة ار على 2. ار على 2 من خلال هذا المثلث، شنو علاقتها من خلال هذا المثلث؟ يساوي الار 2 يساوي هي مقابل الى الزاوية، اذا راح يساوي لنا هو ال في ساين الالفا. اذا الار حتى استخرج الار من الطرفين هنا، حتى استخرج الار من الطرفين لازم شنو اضرب في 2، الطرفين اضربهم في 2، وبالتالي يكون عندنا الار نوخر الاثنين منها بالمقام تصير هنا بالبسط بالجهة الثانية. نجي نعوض شنو بمكان الار يساوي لنا 2 ال ساين الفا، وبما انه هي تربيع راح يصير 4 ال تربيع ساين تربيع الفا، فراح يصير هنا بمكان هذا المقدار راح نجي نعوض اللي هو هذا المقدار 4 ال تربيع ساين تربيع الفا، وبالتالي النتيجة راح يكون عندنا بعد ما كملنا هذا نضرب شنو طرفين في وسطين، راح يصير عندنا الكيو، راح يصير عندنا كيو تربيع او كيو تربيع كوسن الفا يساوي الساين الفا تنضرب بالساين الفا تربيع، لان راح نعوض بمكان الار تربيع هنا اللي هي مقدار ساين تربيع، راح يصير والاثنين صارت 4 وهي الأربعة راح تصير 16، هنا راح يصير 16، والباي هنا ما عندنا باي راح تبقى باي وحدة 16 باي اي نوت، والار تربيع شباب راح تصير ال تربيع والساين عندنا هنا الساين اجتنا من البسط الاول انضربت فيها ساين تكعيب باي، اوكي شباب، مضروبة بالام جي. القانون مالتنا انه يقول اذا جينا يساوي لنا هو القانون الاول انه وصلنا الى انه الكيو تربيع يساوي لنا 16 باي اي نوت ام جي ال تربيع ساين تربيع تان الفا، فهنا مجرد ما نجي نقسم الطرفين على كوسن الفا هذا يروح واحد، وهنا كوسن الفا فيصير ساين الفا هنا مكان ما هاي هذا المقدار نجي نخلي هنا يصير ساين الفا ساين تربيع الفا على كوسن الفا، وهذا راح يصير تان الفا، وهنا ساين تربيع الفا. نجي نعوضهم بعد ما حصلنا شنو راح نحصل القانون الاول يساوي هذا المقدار، اذا اثبتنا المقدار الاول. المقدار الثاني هنا حسبنا كيو تربيع يساوي 16 باي ابسلون نوت ال تربيع ساين تربيع الفا تان الفا ومضروبة بالام جي. اذا كان عندنا هنا شنو الالفا جدا صغيرة شباب، اذا كانت عندنا الالفا جدا صغيرة، الالفا very low very small يؤدي الى ساين الفا عن تان الفا equal to الفا تقريبا، وبالتالي راح نتخلص من ذا المقدار الاول يصير عندنا هنا شنو، هنا راح يصير عندنا نرجع خطوة باك، هنا راح يصير عندنا الفا وهنا راح يصير عندنا الفا تربيع، وبالتالي راح مقدارهم كله الفا تكعيب. بعد ما نسحب الفا تكعيب للنهاية وناخذ لها الجذر التكعيبي للطرفين، نخرج بس الالفا على جهة وبقية الاطراف كلها على جهة ثانية،
وبما انه قاعد يريد الالفا واحنا عندنا الفا تكعيب، ناخذ الجذر التكعيبي للطرفين، راح اشوف انه الالفا تساوي الجذر التكعيبي الى كيو تربيع مقسوم على 16 باي ابسلون نوت ام جي ال تربيع. واضح شباب؟ تحت الجذر التكعيبي طبعا. وهذا بهذا الشيء وصلنا انه اثبتنا شنو؟ اثبتنا الحل